ضفنا هاي ال transport delay راح نحطه 1 second، 1 second لانه هاي 5 متر والسرعة 5 متر بالثانية، فعندي ال dead time 1 second. هاي 1 second وما غيرت شيء ثاني، خليت ال loop زي ما هي. ايش صار ال system؟ ليش؟ لانه ال transport ال dead time هذا بغير ال phase margin. عندي e to the minus LS بقدر احولها e to the minus j omega L، صار كانه هذا e to the minus j theta. Theta صارت هي كانها ال angle، لكن ثيتا هي زمن، هذا الزمن ثابت، يعني هذا القيمة هون ثابته، فبصير عندي ثيتا بتساوي omega L، L constant اللي هو بيساوي 1 second، فبصير عندي ثيتا بتساوي ثيتا بتساوي omega L. هلا رح نشوف كيف رح نحسبها. فبتصير الزاوية اللي باخرها ال dead time رغم انه هو 1 second، بس 1 second بالنسبة ل frequency معينة ما بيساوي نفس عدد الزوايا بالنسبة ل frequency ثانية. هلا رح نشوف نحسبه ونطلع. فعندي هون omega L هاي غيرت ال phase margin، فال phase margin ايش رح يصير فيه؟ رح ينزل لتحت، رح يزيد لتحت، فرح يقترب من مين؟ ايش الخط اللي احنا كنا خايفين نقرب عليه؟ ناقص 180، فصار يقترب من ناقص 180 ابكر، فوصل مرحلة انه وصل للناقص 180 ولسه ال gain فوق اكثر من واحد، فصار ال system unstable. هلا راح نعمل by trial and error، نشوف قديش بدي ارجع ال gain حتى يرجع ال system stable، بعدين راح نروح نحسبها في على ال Bode plot نفسه. فراح انزل هون من واحد، حط مثلا 0.8، نعمل run. Okay، كانه احنا مش بعاد كثير عن ال stability، ها؟ تقريبا 0.8. يعني كم dB احتجنا حتى ارجع ال system stable؟ 1 على 0.8 log، مش هيك؟ 20 log، قديش 20 log 0.8 او 1 على 0.8؟ Log 0.8 في 20، 1.9 تقريبا 2 dB، احتجنا 2 dB، حتى يمكن يكون اقل من 2 dB لانه ال system طبعا هلا stable، بس ال settling time صار طويل جدا. هلا حتى نشوف هاي العملية رح نرد نرسم مرة ثانية، رح ارسم مرة ثانية.